انتوا عارفين ان احنا لسه بنتكلم كلمات مصرية قديمة من ايام الفراعنة لغاية دلوقتي زي ما قلنا قبل كده. ده بخلاف التعبيرات. تعالوا نشوف شوية امثلة. لما اجي اقول اها يعني ايوه، نعم، دي مصري قديم. الفراعنة زمان او المصريين بصفة عامة من زمان كانوا بيقولوا اها بمعنى ايوه، نعم. وادي الهيروغليفي وادي القبطي بيعبروا عن نفس الحاجة بالظبط، بس طريقة كتابة مختلفة. مثال كمان، لما اجي اقول اديني الكتاب ده، ايه اديني دي؟ باللغة العربية في اعطيني، واي حد في شبه الجزيرة العربية بيقول اعطيني. ليه بنقول اديني؟ عشان اللغة المصرية القديمة كان الفعل اللي هو يعطي او to give كان دي. فمثلا لو عايز اقول اديني الكتاب ده هقول ديني ان بايجون فاي، ديني او ديني اللي هي اديني، بالظبط نفس الحاجة. تمام. وادي برضو الهيروغليفي وادي القبطي بيعبروا عن نفس الشيء بالظبط. مثال كمان، لما اجي اقول سك على الموضوع ده او سك الباب، ايه سك دي؟ بمعنى اقفل. برضو دي كلمة مصرية قديمة بنفس المعنى بالظبط. وادي الهيروغليفي وادي القبطي الاتنين بيعبروا عن نفس الشيء بالظبط. طيب لما اجي اقول مثلا سوري في الكلمة يعني تف، بالعربي بصقة، مفيش حاجة اسمها تف. برضو دي كلمة مصرية قديمة. وادي الهيروغليفي وادي القبطي. بس احنا قلنا قبل كده لو فاكرين ان الميزة الكبيرة جدا في الخط القبطي ان هو الخط الوحيد اللي دايما كان بيتكتب بالتشكيل بالحروف المتحركة الفاولز. الهيروغليفي اغلب الوقت كان بيتكتب بالحروف الساكنة بس، فطبعا صعب اعرف طريقة النطق. ادي مثلا هيروغليفي المثال ده ت وف، هنطقها ازاي؟ يا ترى في النص في كسرة ولا فتحة ولا ضمة ولا ايه؟ مش هعرف. اللي بيوضح لي الكلام ده هو الخط القبطي، فتف في في النص. ونفس الفكرة لما اجي اقول ينف او نف، هي من نيفي، دي كلمة مصرية برضو قديمة. وادي الهيروغليفي وادي القبطي الاتنين بيعبروا عن نفس الحاجة بالظبط بس بطريقة كتابة مختلفة. تمام. طيب في مثالين تانيين بقى تعبيرات. لما اجي اقول لحد كنت عايز تعمل ايه؟ واخدين بالكم من ترتيب الكلام في الجملة؟ باللغة العربية مفيش حاجة اسمها كده. في ماذا كنت تريد أن تفعل؟ واخدين بالكم الترتيب مختلف. وأي حد برضه في شبه الجزيرة العربية لما يجي يقول الجملة دي لازم يبتدي بأداة الاستفهام، هيقول ماذا أو إيش على حسب الأداة اللي بيستخدمها على حسب اللهجة بتاعته. طيب ليه الكلام ده؟ عشان برضه في المصري القديم كان بيتقال بنفس الترتيب بالظبط. ناكوش إير أو، كنت عايز تعمل ايه بالظبط، نفس الكلام هو. طيب مثال اخير، لما اجي اقول مثلا ايه هو اللي بتقوله؟ كلمة هو دي في النص معناها ايه؟ باللغة العربية هو ده ضمير الغائب، صح؟ طب جات من فين دي؟ عشان برضو كان في تعبير في اللغة المصرية القديمة بيعبر عن كلمة هو اللي هي انتف باللغة المصرية القديمة. فكنت مثلا بقول او انتف بدك جوف، او انتف بدك جوف، ايه هو اللي بتقوله؟ ودي تعبيرات موجودة طبعا في المخطوطات القديمة. فاحنا كده عرفنا ان احنا لسه الروح المصرية واللغة المصرية عايشة جوانا في تعبيرات كتير وكلمات كتير. ونشوفكم في حلقة جاية ان شاء الله.